من أعظم الإمبراطوريات الإسلامية التي حكمت العالم. سيطرت على ثلث أفريقيا، رافعة راية الإسلام بعد أن سقطت في المغرب، فبعث الله من يعليها من جديد. حاربت البدع والشركيات، وحدت القبائل تحت راية واحدة، وأخرت سقوط الأندلس 200 سنة، فكانت هوايتها هي جلد الصليبيين. فمرحبا بكم في الدولة المرابطية. لكن قبل ما نبداو الحلقة، ما تبخلوش علينا باشتراك وإعجاب لنستمر بالتذكير بأمجاد تاريخ أجدادنا العظيم. ويلا نبداو. بعد سقوط دولة الأدارسة، تفرق المغرب لعدة إمارات أو دويلات صغيرة، من بينهم بورغواطة ومغراوة وتيزي الماسة. وكانت هذه الإمارات تحكم نفسها بنفسها، فبانت تعاليم وثنية كتيرة في أرض المغرب، وضاعت تعاليم دين الإسلام، فتحولوا إلى قبائل متناحرة تهاجم بعضها البعض. فهذه الوضعية الصعبة اللي كان كيعيشها المغرب، كانت قبائل لمتونة أو الملتمين في صحرائه، وكانت الديانة ديالهم هو الإسلام، ويحكمهم شخص يسمى يحيى ابن إبراهيم الجدالي. هذا الأخير قرر أنه يقوم بحركة إصلاحية، فهنا بدأت رحلته من أجل إنقاذ وإعزاز قومه في الدنيا قبل الآخرة. فتوجه إلى القيروان اللي هي مدينة بتونس سابقا، فهناك تلقى مع شخصية ثانية وهو شيخ المذهب المالكي أبو عمران الفاسي. فطلب منه الأمير يحيى أنه يصيفط معاه شخص باش يعلمهم أمور الدين الصحيحة، فصيفط معاهم أهم شخصية في هذه الحلقة اللي هو عبد الله ابن ياسين. فبغيتكم تركزوا معي الآن مزيان. فمشى معاهم عبد الله ابن ياسين، فتلقاو لهم القبائل اللمتونية، فسولوا الأمير يحيى على شكون هذا الشخص، فقال لهم هذا حامل سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد جاء يعلمكم ما يلزم في الدين. فرحبوا به كما ذكرنا، فبدأ يعلمهم أمور الدين لمدة طويلة. لكن شاء الله تعالى فتوفى الأمير يحيى ابن إبراهيم، فتفرق الناس، ما بقى حتى واحد مسوق لعبد الله ابن ياسين، اللي قرر مع بعض الأشخاص اللي بقوا أوفياء ليه، منهم يحيى ابن عمر وأخوه أبو بكر ابن عمر، وهذا الأخير من بين أهم الشخصيات. فتحركوا في اتجاه بعض الجزر منفردين بالعبادة، فبدأوا يندبون الناس إليهم، فقدروا يجمعوا 1000 رجل. هنا قرر عبد الله بن ياسين يبدأ المسيرة ديالو والدعوة إلى الحق، فبدأ يرجع القبائل اللمتونية المنقسمة واحدة تلو الأخرى، ومن بين هذه القبائل مسوفة وجدالة، وسماهم المرابطين. فبعد ما وحدوا القبائل الجنوبية، نتجهوا شمالا فتخطوا الصحراء نحو بلاد طرعا وسجل ماسة، فلقوا بعض المقاومة أهمها قبائل بنو واتودين، لكن قدروا المرابطين يقضيوا عليها، ففتحوا ماسة وتارودان ثم مدينة أغمات العاصمة الأولى للدولة وبلاد المصامدة، ثم غزوا تادلة فقضوا على بني يفرن، فمشوا نحو لواتة وتم الفتح ديالها. فوصلت الأخبار إلى عبد الله بن ياسين أن هناك قبيلة كبيرة من أشد القبائل بأسا في المغرب، اللي كاينة في منطقة تسمى تامسنا، اللي هي قبيلة تسمى بورغواطة. فاعتبرهم المرابطين على أنهم أهل ضلالة وكفر قد اجتمعوا على طريف البورغواطي، فرأى عبد الله بن ياسين أن يجاهدهم، فصار إليهم بجيوش المرابطين، فكانت بينهم ملاحم ومعارك كبيرة وعظيمة، لتوفى فيها عبد الله بن ياسين رحمة الله عليه. فقبل ما يموت وصاهم قائلا: يا معشر المرابطين، إني ميت في يومي هذا لا محالة، وإنكم في بلاد عدوكم، فإياكم أن تجبونوا أو تتنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، وكونوا أعوانا على الحق وإخوانا في ذات الله، وإياكم والتحاسد على الرئاسة، فإن الله يؤتي ملكه من يشاء من خلقه، ويستخلف في أرضه من أراد من عباده. فكملوا المرابطين جهاد بورغواطة، وقدروا يقضوا عليها بالكامل بقيادة أبو بكر ابن عمر. لكن وقعت بعض المشاكل في الجنوب بين قبيلتي لمتونة ومسوفة، فمشى أبو بكر لعندهم وخلى ابن العم ديالو اللي هو يوسف ابن تاشفين باش يكمل الفتوحات، وفعلا قدر يسيطر على عدة مناطق، فأنشأ مدينة مراكش وبنى سورها.
وجعلها مركزا لعسكره، فاتجه نحو مدينة فاس ففتحها وفتح الحصون المحيطة بها. فلقى مقاومة من المغراويين لكن قضى عليهم فقتل 3000 مغراوي، فالباقي هربوا باتجاه تلمسان. واتجه تاشفين إلى واد ملوية ففتح بلادها ثم بلاد الريف وقرسيف ومليليا، وهجم على مدينة نكور وخربها، مدينة تاريخية اللي كانت تابعة لإمارة نكور. ثم فتح وجدة وبني زناسن وفتح تلمسان ووهران وجبال ونشريس بالجزائر. فرجع إلى المغرب بمحلته في مراكش بعد سلسلة من الفتوحات العظيمة. من هنا تبدأ سلسلة من الملاحم وقصة عظيمة من تاريخ المسلمين. والحلقة القادمة غادي نتكلموا فيها على معركة السلاقة، فرحمة الله تعالى على أجدادنا المسلمين المرابطين. ولك أن تتخيل كم تعب الفاتحين لإبقاء الدين في شمال أفريقيا، ولك أن تتخيل كم بذلنا لنوصل إليك التاريخ بشكل أيسر. فلا تنسى الاشتراك والإعجاب بالفيديو لتتابع حلقات نوستالجيا التاريخ، ونراكم في فتح آخر. دمتم سالمين.